انا ما عنديش مشكل نقي الدواره، نقيتها خطره، mais احنا عندنا des tâches en fait، انا خياتي عندي صحابتي، parce que نجوزو العيد العائلة الكبيره، voilà، donc ما يخلوليش هذيك la tâche تاع نقي الدواره. انا je m'occupe de tout ce qui est ménage، نغسل الماعن، نوجد لهم les salades، les frites، نرفد الطابله، سما نشارك ونعاون في الدار. الله يبارك، الله يبارك.